السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي ببرنامج حناجر ذهبية. أخواني، مثل ما تدربنا بالحلقات الماضية حول الإحماء والاسترخاء الصوتي، اليوم وصلنا إلى تمرين جدا مهم. أخواني، قاعد أركز على أنه جدا مهم، يعني هذا التمرين من أهم التمارين الصوتية. إن شاء الله راح ناخذ بالحلقات القادمة الطبقات مال هذا التمرين، طبقات الجواب وطبقة جواب الجواب، وبالتالي راح يصير عندنا سلسلة كبيرة من هذا التمرين، وبالتالي نكسب صحة للصوت. هذا التمرين يمنع الشد العضلي للأوتار الصوتية، تروح البحة، تروح الشحرجة، تتهيئ عضلاتك، وبعد الأداء الصوتي استرخاء العضلات. خلونا نتعرف على هذا التمرين وركز وياي ببعض الملاحظات اللي أكدها عليك، وتأدي إن شاء الله بأداء صحيح، وبالتالي تكسب صحة لصوتك. التمرين هو تمرين الراء. هذا الحرف هو من صفته التكرار. احنا تعلمنا بأحكام التلاوة انه ما نكرر هذا الحرف، فبالتالي قراء القرآن عندهم صعوبة بهذا التمرين. ان شاء الله بالتكرار وبالإصرار على أداء هذا التمرين راح تأدي أداء صحيح. التمرين هو تكرار حرف الراء. طبعا هو بطبقات، ان شاء الله بالحلقات القادمه راح نعطيكم الطبقات مال هذا الصوت، لكن بهذه الحلقه نركز على طبقه القرار المنخفض. قرار منخفض يعني احماء واسترخاء. قرار منخفض ساعدني على منع الشد العضلي، الشحرجه، البحه. خلي عندك إصرار بأداء هذا التمرين، طبق هذا التمرين وتابعني بالحلقات القادمة. ناخذ طبقات صوتية لهذا المقطع الصوتي، وبالتالي راح نكسب صحة لصوتنا. شكرا جزيلا، في أمان الله.